السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. درسنا اليوم الضمائر وعلامات الرابطة. وقبل أن نبدأ، إن أنت جديد على قناتي فاشترك القناة، وإن أعجبك المقطع فاضغط على الإعجاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الضمائر وعلامات الرابطة. الضمائر إما تأتي في الجملة الاسمية أو في الفعلية، يعني الجملة إما أن تكون الاسمية أو الفعلية. نعرف الجملة الاسمية والجملة الفعلية. الجملة الاسمية هي الجملة التي تخلو من الفعل، يعني إذا كانت الجملة تخلو من الفعل فتسمى هذه الجملة جملة اسمية، بخلاف العربية، فإن في العربية إن كانت الجملة تبدأ بالاسم فتسمى اسمية، ولو كان الفعل يأتي بعد الاسم أو في وسط الجملة أو في آخرها. مثلا نقول وہ خوش ہے. وہ خوش ہے، فوو معناه هو، وخش معناه سعيد، وهي علامة الرابطة. فهذه الجملة خالية من الفعل فتسمى جملة اسمية. والجملة الفعلية هي الجملة التي تشتمل على الفعل، أن يكون الفعل في الجملة ولو كان في بدايتها أو في وسطها أو في نهايتها، بخلاف العربية، فإن في العربية إذا كانت الجملة تبدأ بالفعل فتسمى فعلية، وإذا كانت تبدأ بالاسم فتسمى اسمية. فالضمير إما يأتي في الجملة الاسمية أو في الجملة الفعلية. فإذا كانت الجملة فعلية والضمير يكون فيها، فيكون الضمير على ثلاثة أحوال. الأول أن يكون الضمير فاعلا، والثاني أن يكون الضمير مفعولا، الثالث أن يكون مضافا إليه. فالضمير الذي يدخل في الجملة الفعلية لا يخلو من هذه الأحوال الثلاثة، إما أن يكون فاعلا أو يكون مفعولا أو يكون مضافا إليها. فنأخذها الآن. الأول، يعني إذا كان الضمير فاعلا فهو أيضا على قسمين نظرا إلى الفعل، يعني إما أن يكون الفعل لازما أو يكون الفعل متعديا. فإذا كان الفعل لازما فتأتي هذه الضمائر، وإذا كان الفعل متعديا فتأتي هذه الضمائر مع إضافة ن. فها أشرح لكم بالأمثلة. مثلا وہ، هذا الضمير لواحد غائب، وواحد معناه مفرد، واحد غائب وہ، وجمع غائب وہ، وواحد حاضر، حاضر معناه مخاطب، وواحد كما ذكر مفرد تو، وجمع حاضر تم، وواحد متكلم میں، وجمع متكلم ہم. وهذا الضمير يعني آپ أيضا لجمع المخاطب، يعني تم وآب كلاهما ضميران لجمع المخاطب، لكنهما تستعملان أيضا للمفرد إذا كان المخاطب معظما محترما. الآن نستعمل هذه الضمائر كلها في الجمل. طيب، وہ گیا، گیا معناه ذهب، فذهب فعل وهو لازم، والفعل مفرد غائب، فنأتي بهذا الضمير ونقول وہ گیا. وذهبوا فعل وفاعله ضمير هم لجمع حاضر، فنأتي بهذا الضمير ونقول وہ گئے. فكيف نعرف الفرق بين المفرد والجمع؟ آخر هذا الفعل ألف، وآخر حرف الذي يأتي في هذا الفعل وهو ي، فللواحد ألف وللجمع ي، وهكذا. ولواحد حاضر تو، والجملة تو گیا يعني ذهبت، ولجمع حاضر تم گئے يعني ذهبتم. آپ گئے كما ذكرت، آپ أيضا لجمع المخاطب، يأتي أيضا لمفرد المخاطب إذا كان المخاطب معظما أو محترما، فنقول آپ گئے، فمعناه ذهبت وذهبتم كلاهما. ولواحد متكلم میں گیا يعني ذهبت، ولجمع متكلم ہم گئے يعني ذهبنا. هذا إذا كان الفعل لازما. أما إذا كان الفعل متعديا فتأتي هذه الضمائر مع إضافة ن. لواحد غائب اس، ولجمع غائب انہوں، ولواحد حاضر تو، ولجمع حاضر تم، ولواحد متکلم میں، ولجمع متکلم ہم، وآب كما ذكرت لجمع المخاطب ولمفرد المخاطب لكليهما. وها نستعملها في الجمل.
دیکھنا یعنی نظر، فاس نے دیکھا، فہنا دیکھنا فعل وفاعلہ اس یعنی واحد غائب، فنأتی بهذا الضمیر مع اضافت نے، مثلا نقول اس نے دیکھا، انہوں نے دیکھا، فہنا دیکھنا دیکھا فعل وفاعلہ جمع غائب، فنأتی بهذا الضمیر كما ذكرت. ما الفرق بينهما هذه الضمائر وهذه الضمائر؟ هذه الضمائر إذا كان الفعل لازما، تأتي هذه الضمائر إذا كان الفعل لازما، وتأتي هذه إذا كان الفعل متعديا. فلواحد هذه تو، فتو نے دیکھا یعنی نظرتا، تم نے دیکھا یعنی نظرتم، آپ نے دیکھا نظرتا او نظرتم حسب الشرح السابق. ومیں نے دیکھا میں لواحد متکلم معنی نظرت، ولجمع المتکلم ہم یعنی ہم نے دیکھا نظرنا. فهذه الضمائر كلها ما أخذنا من الأول، يعني إذا كان الضمير في الجملة الفعلية فهو على ثلاثة أحوال. الحال الأول إما أن يكون فاعلا، فهذه إذا كان الضمير فاعلا. أما إذا كان الضمير مفعولا أو يكون مضافا إليها فنأخذ في الدرس القادم. فشكرا لكم على مشاهدة المقطع، والرجاء منكم دعم القناة بالاشتراك والإعجاب والتعليق والنشر، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.